هل يسبب انحراف الأنف الشخير؟ نعم، يمكن أن يسبب انحراف الأنف الشخير. يوجد داخل الأنف بنية نسميها الحاجز الأنفي. عندما يكون هذا الحاجز منحرفا يضيق مجرى الهواء خاصة أثناء النوم. يبدأ الأشخاص الذين لا يستطيعون التنفس بسهولة من الأنف بالتنفس من الفم، لكن يجب عدم نسيان ما يلي: ليس كل الشخير سببه فقط انحراف الأنف، يمكن أن تلعب عوامل أخرى مثل اللحمة الزائدة، حجم اللوزتين، الوزن. إذا كنت تشخر بشكل متكرر وتستيقظ من النوم وأنت متعب، فلا تعتبر هذه الحالة مشكلة بسيطة. للحصول على التقييم الصحيح يجب عليك مراجعة أخصائي أنف وأذن وحنجرة.